واش تخمم في الحكومة نتاع المروك اللي تقتل في شعبها؟ حتى الجزائر قتلت القبائل. OK اخويا، نعطيك واحد الحاجة. واش خممت فيها انت؟ OK، انا نعطيك واحد الحاجة. قول لي الحقيقة ولد بلادي، ولد الحقيقة ولد بلادي. درك انا مثلا كجزائري، يعني انا كفيت داري حتى نروح نهضر على دار الناس. انت كجزائري كفيت خنشله في خنشله هذيك، نبعتك الخنشله تشوف الناس في الخرا حراقه في بلادهم. نبعت انا همهم انت كفيت روحك، انت تسمى جزائري، تسمى انت خلاص فريت امور. الحمد لله، والله. Bien، وين تسكن؟ وين تسكن؟ وين تسكن في خنشله؟ OK، وين تسكن في خنشله؟ بك يا ربي، هذه نعمه ربي عطاها لنا. والله نعمه ربي. وين تسكن يا ولدي؟ هضر معايا انت. ديما تعيطوا الشاويه هذو تاعنا، ديما طلعوا تعيطوا تقول تسرحوا في الغنم. اي doucement. واش في البيضة؟ في البيضة هذه، في ال centre البيضة هذه، في البيضه. OK، يا عين البيضة. تعرف بالريش وبريريش ولا لا؟ نعرف، إيه. واش رايك في بريريش؟ الحمد لله. هبط عليا. مليحه. هبط عليا يا امين اخويا، هبط هبط عليا، هبط عليا، هبط عليا، هبط عليا. مازالت عنده المازدا هذيك القديمة، خلاص مازالت عنده تاع بريريش، يبيع في الجافل فما مسكين، يجيب في الجافل يبيع فيه، يظل يبيع فيه مسكين، يعلم به ربي. هبط عليا. الحمد لله. هبط عليا. المازدا راهي القديمه، ما عندوش مازدا، عنده مازدا نتاع 82 ولا 79. هبط عليا. قال له انا يا ولدي ريق الروح كالجزائري، انت فريت امورك. OK المغاربه، OK المغاربة في الخرا، وانت انت كي كل مغربي مثلا في الخرا تسمى انت فرحان، تسمى bien، تسمى انت بخير. كي كنت تونسي. حنا عندنا خدمه، حنا عايشين، حنا عايشين، ما كانش واحد يمشي فينا ولا يدير فينا. حنا ما عندناش اللي يقتلونا، بصح المروك. يا ودي 250 جزائري ماتوا، 128 قبيلي ماتوا، والحريق. انت يا البوهالي، انت كنت تطفي في النار بالله اكبر. يا البوهالي كنت تطفي في النار بالله اكبر. انت واش الدعايات اللي يديروا بهم؟ يا ودي جيت هارب، جيت هارب، جيت هارب، تيراو علينا راه مارينا. يا ودي يتيريو عليهم الجزائريين، يتيريو عليهم. انت ما على بالكش ولا لا؟ كي تحرق ما كانش منها والله. OK، نعطيك واحد الحاجة. انت ولد خنشله يا اخي، اماكش ولد خنشله، ولد عين البيضاء. ولدي يا ولدي، اوهمك يكفيك، اوهمك يكفيك الجزائري. انت على تكذب عين البيضاء، المنطقة النائية اكفي عين البيضاء. انت اقسم بالله غير عايشين والله، والحمد لله بك يا ربي. حنا ما كاش اللي يحقرنا كوكوا، ما كاش اللي يخرجنا من ديارنا، ما كاش. انت شكون اللي يخرج؟ راك فاهمني؟ حنا ما كاش اللي يخرجونا من ديارنا، بصح هادو استعمروهم. لا لا لا، اسرائيل استعمرت. على استعمار اسرائيل هذا نبهابل هذا. انت استعمرتم العلاقات بين دولة ودولة، تسمى انت علاقات بين دولة ودولة. رديت المستعمر، عندك السفارة تاع فرنسا الفما، هذو ما عندهم، مازال ما عندهم سفارة، عندهم واحد. هاي فهمني، انت عندك علاقات مع فرنسا، عندك علاقات، استعمرت درك فرنسا يا اخي، تستعرف. فرنسا احنا ركعناها، ركعناها فرنسا، ركعناها احنا. هيا ما ركعتهاش، خرجت، بغت تخرج، عيطت فيكم ما حبتش تعيشكم، خرجت هي باغية تخرج، ركعتوا فرنسا. هاكو قوادي تاع الماك، هاكو قوادي. Vive le MAK، vive le MAK يا هويي هيا. روح بعد يا ربي. ابو هاري هذا مسكين هذا. عين البيضاء، عين البيضاء هذيك لو كان تروحي لها يا اختي. اقسم ما نعرفهاش. استنى، عين البيضاء رايح حدايا 43 كيلو عليا انا من خنشله 43 كيلو. فيها السوق تاع الطوموبيلات، لو كان تروح للسوق هذاك واش يبيعوا فيه، تلقى فيها R4 1982 1984، تشوف فيها يقول له شوف كلش معاود، كلش معاود، غير الروضة ماشي معاود، ال capot معاود، وماشي معاود كيما هنا فرنسا، هنا كيعاود لك هو اي ال mastic، ال mastic تشوفي لا الاحمر، ال capot ماراشي الاخر، ما يبيعوا فيهم سوق البيضاء هذاك normal، ويجري يشري طوموبيل normal ولا تري بالمروك. ها ولدي المروك كل واحد يلتهى بهمه. يا خويا انا نشكرك في المغرب، انا جيت قلت لك المغرب سويسرا، انا ما فهمت جزائري جاي عندي يقول لي روح ريق المغرب. انت انا هضرت على بلادي في الاخر. هاي اختي قبيليه، انا ويا احنا انا خارج الجزائر. هاي هذه اختي قبيليه، هذه طالبه الاستقلال خلاص، هذه قالت لك انا خلاص مانيش جزائرية، وانا كوكوني مازال راني. انت راك ديت الجنسية صايبه. لا والله لا لا ماشي ولت ما يعني واحد مريض، واحد بلادو في الزبل، هو رجلو في الطين ويقول قين. انا لاتي انا قلت له جزائري normal وتندبك ما تحوش حتى على دولة. على بالك الجزائري اللي كنت طلع مع الامارات يقول لك احنا عايشين بخير على الامارات، هذاك بيه ولا لا؟ والله لو كان نطلع لك جزائري واماراتي. لو كان ما يقولكش الجزائري راني عايش خير من الاماراتي، مخ كذا marqué erreur. واش رايك؟ درك بعد نطلع الامارات، لو كان ناقشوا، خليك من المغرب بس، نطلع له الامارات. والله لو كان نهضروا انا وياه على الامارات درك بعد، والله الجزائري يقول لك انا عايش خير من الامارات. واش رايك؟ لو كان تقول له، يقول لك انا عندي النيف. تقول له النيف، OK، النيف في واش؟ احنا رجله. واش تعاير الامارات؟ تعاير، تقول له اختك، انت تعاير اختك، يقول لك روح لي درك بعد الجزائر جبد لي اختي طرف boîte de nuit عندك في كاباري. والله ما تلقى اماراتيه في كاباري في الجزائر. يقول لك درك بعد نجبدك اختك هنا. واش تعاير الامارات؟ واش تعاير الدراهم؟ تقول، يقول لك درك بعد انت افتح دارك وانا افتح داري. هو تلقى عنده الشغاله والخدامه والشوفور وكل شيء، وانت واش تلقى عندك؟ واش تلقى عندك؟ درك بعد شوف تليفونك وشوف تليفون انت والامارات. درك بعد انت على بالك تسافر في اليوتيوب للبلدان، هو تنفح له من هنا يديماري directement، réservé، démarrer. الامارات ايران تقصف، ايران تقصف، احنا الباطيمات يطيحوا وحدهم. تقعد قال لك واحد الباطيمه طاحت لهيه وجي تهضر. الجزائري راه عايش خير من العالم او عنده مشكل في مخه. هنا ما واش دخلني انا المغرب هذه امورهم الداخليه. انا كي نجي نهضر، OK، شفوني هذوك مساكن المغاربة اللي ماتوا، OK، المغاربة هذوك انا ماذا بيا نشوفهم في الخير وما يحرقوش من بلادهم. ماذا بيا انا نشوف هذاك المغربي نتكلم كاهك، اما ما نتكلمش يا المغربي شوف مسكين، ايه المغربي شوف. تسمى انا كي نقول المغربي ياك مسكين، تسمى انا وليت لاباس عليا. كيف انا احنا في الاخرى ونجي نحوس على المغربي ولا نحوس على التونسي؟ هذا هو ال problème نتاعو. هو على اساس بلي هو عايش مليح، بلي راهو او ما عايشين les Algériens مليح، هما عندهم الحراقه. تخيلي انت سبته هذيك ولتما، تخيلي سبته ومليليا، تخيلي عندنا حنايا كاش عندنا هذيك مثلا مستغانم هذيك قال يداتها اسبانيا ولا فرنسا، اقسم بالله غير يهربوا منها الكل. واش يدير على الوطن؟ السلام عليكم. الزور، شالوم، سلام، مرحبا اخويا، bonjour. شوف يا خائن الوطن، انا جزائري عايش في بلادي. انا نسمة تاع هوا في بلادي احسن لي من قصور اوروبا ولا قصور ما نعرف انا دويلة الخيمات. تسمع فيا ولا؟ انا كي نشم هوا تاع بلادي عندي انا الدنيا وما فيها. عندك الحق اخويا، عندك الحق. المهم عندنا الكرامة ونيفنا الفوق. ربي يحفظك خويا. ناكل الخبز والماء في بلادي وعايش سيد وحر. انني حر راني في عايشه بلادي. سيده وحاره وناكل اللحم وناكل اللحم والفاكهه وراني حره. لا، ساره خويا عنده، ساره عنده الحق على درع الوطن، انا معاه. علاش؟ لانه هو عايش بالحمد لله، ربي يحفظك خويا ان شاء الله. شوف نعطيك، شوف ولد بلادي، هو النظام هذوك ربي يحفظهم ان شاء الله، يبقاو ولاد بلادنا حتى ذوك اللي في النظام، هما ياكلوا من الجزائر، وانت ان شاء الله دوك تاكل من عند ربي نهار الاخيرة دوك تروح. يا وراني حر في بلادي، نحب نمشي للمسخانم نمشي. يا ولدي وكل ربي، دوك تاكل من عند ربي، والله تاكل من عند ربي ان شاء الله، ربي يحفظك. تروح الفما ما عندك ما ديرش، نقول لك حتى حاجة، حتى الزواج ما تزوجش، خليك من دا الزواج، خليك من الاخر، دوك تلقى ريح حور العين، تلقى كلش في الجنة والله. واذا حب طريق الجنة اروح نبعثك الخاري لهنا، يبعثك للجنة direct وتتهنى من كلش، وان شاء الله تسمى تشم الجزائر. الجزائر كاينه واحد الخريطة في الجزائر في الجنة. الجزائر يا عمي تبون كثر خيره عطاني سكنه افدو يجري بها العود. يا وهذاك حقك، يا وهذاك حقك، ما تعطاني حقك. ريح يا ساره، ريح يا ساره شوية، راني psychologue ولد اليهودية درع الوطن هذا contre النظام، c'est bon عرفت. ماشي contre النظام، راه لا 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 لا، ام داير ال sarcasme، داير ال sarcasme. او كي غير دركا واش قال لي تبون يعطيني سكنه وقال واحد الهضرة هك شوية، فهمتوا باللي contre النظام ودار ال sarcasme. او هرب هرب. هرب. او يدير بركة يتمسخر، فهمتي؟ هذا وين فهمتوا باللي يتمسخر. قال لك عمي تبون عطالي الدار. مليح وقاعد يتمسخر، صح. هذا درع الوطن هو ضد النظام الجزائري، هو دارها بطريقة عكسية، فهمتي؟ قاعد يعكس، يدير le contraire. انا فهمت. يا رول. فطومه. واش الصهيونية؟ واش الصهيونية؟ الحمد لله انا عايشين في نعمه الصهيونية يا اليهودية makiste. تفو عليك. Je suis kabyle algérienne، vive l'Algérie، vive الجيش، vive تبون، موتي بالقنطه. انا عايشين في نعمه، جهنم تاكلك يا اليهودية يا الصهيوني ال makiste. Interdit عليكم l'Algérie، interdit، بلاد الشهداء. بنت عميروش، انا بنت عميروش، بنت عميروش الصهيونيه، بنت عميروش الصهيونيه، وكانت رمضان يا اليهودية، نعت الله عليك. يدفنوك صهيون، يدفنوك صهيون، تموتي جيفه. من الجيفه. دقيقة دقيقة أسارة دقيقة، هذه بنت بلادي في الطوم، على بالك قال لك جهنمية تتنفس تتنفس تتنفس. درك في الجزيرة في الحرائق بزاف حكمتها السخانة، ما تتنفس جهنم، ما هي عايشة في جهنم. ربي يعافيك إن شاء الله. ان شاء الله اختي، كان سورة ابراهيم هذيك، لو كانت تقراي ابراهيم، ماشي سورة ابراهيم، لو كانت تقراي كوني بردا وسلاما على النار. سمعتي؟ Bonjour، bonjour madame. سمعتي؟ الطوم ارواحي اقراي هذيك كوني بردا وسلاما مليحه، فهمتي؟ هذه الايام قراي بردا وسلام، هذيك مليحة بزاف. قال لك وكش ما تلقاي الزرزوميه كل قتريها، الزرزوميه قتريها، الوازغ الزرزوميه قتريها. قال لك هذيك اللي تشعل في النار في الجزائر، فهمتي؟ لان الرسول صلى الله عليه وسلم حكى لنا على نار ابراهيم، قال لك الوازغ كان يدير اوف اوف على نار ابراهيم، ومن بعد الرسول صلى الله عليه وسلم اوصانا اوصاكم بقتل الوازغ، او الوازغ هو اللي يدير في الحرايق، هو اللي يظل يدير اوف اوف اوف، ينوض فيها في القبائل، ينوض فيها في عنابه، في قالمه او في، والله الوازغ هذاك قتلوه، وين تلقاه في الزرزوميه قتلوها، يظل يدير اوف اوف اوف. والله ما تشربش les canadairs، يلزم شريو الدواء تاع الزرزوميه تاع الوازغ، ما تشربش les canadairs. علاه؟ انتم حوسوا على الوقاية ماشي الحماية. الوقاية، دير الوقاية هذيك اولا قبل الحماية. الوقاية هذيك انك واش هو؟ اشري الدواء تاع الزرزوميه، ديروا partout في الغابات، رميو الرج هذاك تاع الزرزوميه، ما تخليوش الزرزوميه تعيش. بربي ما عادش تنوض عندكم الحرائق ان شاء الله يا رب. ها قالها سيدي ربي، كوني بردا وسلامه والوازغ، قالوا صلى الله عليه وسلم. تهرب، لو كان جات قدامي تقول لي هذاك الكلام كاع، اقسم بالله غير تهرب، parce que انا ما نسكتش للناس. لا لا الصراحة لا لا لا. لا لا، كانت تفوها عليك، تفوها عليها هي. هاي دفل تاع التليفون تاعها برك، درك تمسح من بعد. تفوها عليك. بالعقل. السلام عليكم. أزول، شالوم، bonjour، سلامه ولد بلادي العزيز، مرحبا حبيبي، مرحبا. الزول. الزول. اخويا توفيق، معليش عندي تدخل برك. انت قاعد توفيق. تقول جزائري وما دخلوا في المروكي، mais هنا المراركه راهم كثر من الجزائرية. انا المشاهدين تاع ال live كيف؟ كاع راهم يضحكوا كاع، هما ثاني واش راهم يديروا هنا؟ واش يدخلهم هنا واش دخلهم في واش اللي يصرى في الجزائر؟ هابط اخويا، قعد لتحت، كي نطلع لك مغربي انا دوك نطلعه لك انا بعد. هابط لتحت، دير مع نحكم في les commentaires. واش ندير لهم انا في les commentaires؟ درك نهضر ولا نبدا نبلوكي، ندير mute mute mute، واش ندير اخويا؟ لا انا قلت هاو لك لاتين بعضاكم درك، وانا قلت لك انا المغربي ماهوش لاتين، هاكم لاتين بعضكم، واش راه عندي لكم انا؟ هم هما لاتين بينا اخويا، حنا درك رانا في بعضنا، هما لاتين بينا. لاتين بعض. شوف شوف باش نفهمك، المروكي واش صرالو؟ المروكي هو واحد الشعب كان لاتي معاه مو، ينوض يخدم تماره هذيك نتاعو، عنده كاش حاجة يقول كاين ناقصني ولا ماشي ناقصني ولا ساكت ولا واش تقول له نتايا، تقول له عياش ولا ماشي عياش. المروكي كيفاه لتا بيك؟ شوف باش ماشي ندافع عليها، المروكي هو عايش اللي قلت لك، عايش بهمه، بالمليحه نتاعو بالقبيحه نتاعو في بلاد. قاعد نلقى واحد الشعب راه يحرش الشعوب اللي هو جيرانهم، اللي هو خونا زرقو وخوتنا الجزائريين، ربي يحفظهم. ما نحرش بيهم، ما يحرشوا بينا اخويا. لا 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 لا. نهضر فيهم ما يهضروا فينا. هاي فهمني. ربي يسهل على كل واحد. هاي فهمني، عاود فهمني. ومن بعد المروكي واش دار؟ كي شاف قال لك انا خلي الطران طلع للشعب هذا اللي حب يحرر الشعوب، هذا الشعب هذا اللي بقينا فيه، هذا الشعب هذا اللي قوة، هذا الشعب هذا، الدولة هذه اللي راي ما باليش اللي تدعم وتصرف ملايير الدولارات، ملايين الدولارات، وتصرف من هنا على قضايا من هنا. طلعوا طلعوا على الشعب، طلعوا لقاوكم زي الهوى يا حبيبي زي الهوى، بداو يغنيو معاكم، انتم تغنيو ما يغنيو، هاكم خوا خوا ان شاء الله. هذا ما كان خويا، هذا ما كان مرة. يا خويا واش راح نقول حبيبي، زيتنا في دقيقنا كما يقولوا. ربي يحفظ خويا. يا صح، هذا ما كان عندي تدخل كيما هذا ما كان صح. ربي يحفظ. بسم الله ولد بلادي ولا بسم الله، ربي يحفظهم. انا عزيز عليا ولا راه عزيز عليا. أوه، السلام عليكم كوكو. السلام عليكم. لاباس ولد بلادي، مرحبا. انا شاوي، حبيت نسقسيك est-ce que معطوب الوناس واش رايك فيه؟ رسول. parce que هذاك اليوم نتلو مو سبيتو، واش في رايك؟ نتعذب في قبر، غدوه انا كي نموت نتعذب؟ لا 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 لا، ما تعذب، لا لا، ما تعرفش، ما تعذب ما تعرفش. والو، لا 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 لا، ما تعذب ما والو، لانه انت ما تعرفش، ما استنى استنى تشوف. ما تعرفش، انا شاوي، ما تهربش ما تهربش ما تهربش ما استنى تهربش. وجهك جزائري، استنى الجزائرية الخريطة دقيقة برك الجزائري. ما تهربش، انا الجزائري الخريطة. الشاوي. على بالي، استنى برك الشاوي، على بالك حتى النبي تاعك شكون هو النبي تاعك؟ استنى نعطيك حتى شكون النبي تاعك. النبي تاعك ابو مدين يا اخي ولا لا؟ بومدين على جال واش؟ علاه تكون علاه؟ استنى نقول لك، هاي باش نهضر معاك، باش نهضر معاك. علاه خفت هضر مني؟ علاه اخويا، خفت كي تكمل مني؟ راني نجاوبك. راه هاضر، برد قلبك حبيبي، برد قلبك ولدي، برد قلبك، هاني خليت. علاه خفت مني؟ علاه خفت مني؟ تخليني نهضر، تخليني نهضر. علاه خفت مني؟ معليش علاه خفت ما مني؟ تقفلولوش المايك. oh là là، oh là là، خليوه سيدي. علاه خفت؟ يهضر اخويا، يهضر اهضر اهضر. oh là là، انا les modérateurs، نحي les modérateurs. شوف، قلت لك هضر انا واش تحب. شوف، هضر انا واش تحب. شوف، انا d'origine شاوي بصح عربي هكا. انا سبيت الرسول تاع الماكيس هو المعطوب مو في قبره. ايوه، واش هو، واش في رايك؟ كملت ولا ما كملتش؟ هاي اعطيك الصحة، هذه كملت. الفرق بين معطوب والناس ما اللي تديرليش مك، ما تديرليش مك. يقفل الميت. المايك نتاعك، يقفل المايك تاعك باش نجاوبك، ما تحب تهضر او على بالي نهضر هضره ما توجعك. تديرليش الميت، ما تديرليش الميت برك، ما تديرليش الميت، ما تديرليش هابط الميت. ما درك تسمع، هابط ما درك تسمع، هابط لتحت درك تسمع. كي عاد انا خليتك تهضر. اخواف اخواف يا طحان يا برا. شوف نعطيك واحد الحاجة، معطوب الوناس ما يولدش، ما يجيبش الاولاد، وبومدين الرسول تاعك تاك شاوي ما يولدش، ما يجيبش الاولاد. الفرق بين معطوب الوناس انه ما يولدش ومات راجل، مات راجل، مات بالرصاص، مات بالرصاص، مات راجل، هبط للجزائر ومات راجل. هذا هو اللي كنت سبلو في مو. اما هذاك اللي ما يولدش بومدين، هذاك اللي مسكين كان في ما في وجده، قتلوه على بالك الماء بالزطره، على بالك يضرب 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 مسكين في الزطره هذيك، قتلوه الجوع، قتلوه الفم، على بالك يدخل الجزائر يدخل مقرقب، لانه الزطله قرقبات وما كانش ياكل مليح. الوجاد هذوك تاعنا حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، كي ما وكلوش الفم مليح الوجاد، لانه على واش قتلوه بالجاب، كانوا يجيبوا له شوية الزطله هذيك باباه والفم. على بالك اللي كانوا في وجده كل ما يولدوش، بوتفليقه ما يولدش، إي بومدين ما يولدش، فهمت؟ بومدين هذاك نتاعك ما دار ثورة، ما دار والو، عمره لا تيرا رصاصة عطاي. كي راح من هنايا راه عند صديق وزعما صدام حسين زدناك وسمو، مات في سوريا، تمرض في سوريا، كي وصل لحق المطار سوريا رجع مات، اللحم نتاعو ياكل فيه. معطوب والناس هذاك ما كلاش اللحم نتاعو، معطوب والناس موش اللحم نتاعو قاعد ياكل فيه. شكون اللي مات كي الكلب صح؟ هو بومدين. معطوب والناس ما قالش انا ما نروحش لفرنسا، معطوب والناس جا لفرنسا ومرته راهي في فرنسا. معطوب والناس، معطوب والناس، معطوب والناس مرته تهدر القبيليه وتهدر الفرنسي، كان يديفوندي على l'identité، مرته تهدر القبيليه. بومدين نتاعك المخصي حتى هو كان يدافع عن القومية العربية، ولكن مرته ما تعرفش العربية وتهضر في الفرنسية، ونيكو فيها les Français هنا في ليون، نيكو فيها les Français. اي هنا يا مرت بومدين هذاك اللي قال لك انا لن تطأ رجلي فرنسا، او انا الرسول تاعك بومدين، مرته راهي هنا تعطي في ليون، هنا تحتفل ساعة ساعة وتحتفل في فرنسا. شفت الفرق ما بين معطوب هذاك اللي كنت تسب فيه الشاويه الحاسد، والفرق ما بين معطوب والناس؟ فهمتي؟ الشاوي الخليطي مسكين اللي راح يرد روحه عربي مسكين، وهو عايش في الخرا، يتعيش كذورار، يتعيش مسكين على بالك يتشف في حذير، وانت ذي خصها ولا عربه ما ام ان هي المكتوب. يا اخي تسب من عربا، عربا الشيخ محمد بن زايد، الشيخ محمد بن زايد ذا عرب، امور ثنس استمغريت، امور ثنس استمغريت وليش استهوات. فهمت الشاويه الحسن حاشا الشاويه تاعنا، هذا الشاوي هذا الحاوي، فهمت الزين خويا ولا لا؟ او فرق بعيد. بين واحد هبط شجاع وبين واحد مات كي كانت الجزائر في الحرب هرب للوجده وقعد في وجده. الرجال كي كانوا يضربوا بومدين الرسول تاعك هرب كي طحان لوجده، تخبى في وجده. هي خرج الجيش الفرنسي ودخل بجيش الحدود. المغرب مدوا السلاح باش يتحارب الشعب، هذوك المغاربة مدوا السلاح باش يتحارب، هو دخل حارب به القبائل، حارب به بالجيش، دخل حارب به القبائل، حارب به الجزائريين. سي بومدين تاعك، سي بومدين تاعك راهو اللي كتب لك النشيد الوطني راهو خلاه مات في تونس. سي بومدين تاعك راهو بوضياف هذاك اللي جات قتلتوه هو اللي نفاه. سي بومدين تاعك راهو نفى الحسين ايت احمد. سي بومدين تاعك او خلى خضر مدفون في المغرب. سي بومدين تاعك بالروح الوطني اللي تسميه مصاري الحاج راهو مات في تونس. سي بومدين تاعك او ما دفنش عميروش وما دفنش خلا الجثة تاعو هكاك. سي بومدين تاعك الرسول تاعك يا العطايه الشاوي لحد. سي بومدين تاعك هو اللي قتل الكريم بالقاسم. سي بومدين تاعك، سي بومدين تاعك او قتل اصغر كولونيل في الجزائر هذاك الوقت اللي كان في جيش التحرير، وكولونيل اللي هو الكولونيل شعباني. سي بومدين تاعك، سي بومدين تاعك راهو كان قواد المصري، اما معطوب الوناس ما كانش قواد المصري. سي بومدين تاعك راهو معقد في نفسه. نعطيك العقدة تاع بومدين تاعك واش صرالو، واش صرا لبومدين تاعك المعقد. والله يا خاوتي وهذه هزوها كقاعدة وهزوها صح، est-ce que كان في الواقع ولا ما كانش. انا كوكو مثلا جبت واحد عندي لفرنسا وهزيته، لقيت واحد حراق بيته معايا في الدار، شريت له الدخان، شريت له الاخر، شريت له الاخر وقمت به. كي يدخل عندي مسكين ترمو يحس روحو ضعيف. Normalement غدوه كي تفرج عليه، كي تفرج عليه، كي تفرج عليه واش يدير لي؟ Normalement يقول لي كثر خيرك كوكو. Normalement يقول لي لا، كاين ناس تعمل بطريقة عكسية. واش يقدر يدير لي؟ انا العقدة نتاعو لانه انا نعرفو كي كان خاري عليه، كي كانت خرط عليه، نعرفو كي كانت خاريه عليه. يشوفني انا يتعقد، يقول باللي هذا يعرفني كيف نهضر قدام الناس، درك هذا معقد قدامه ونتعقد قدامه، يولي يردها لي بالشر. هكذا كان سي بومدين كي كان يروح للمروك. سي بومدين كي كان يروح للمروك يشوف السلطان يقود له محمد الخامس، كان يقود للسلطان محمد الخامس، وكان يقود الولي العهد نتاعو الحسن دو، كان يقود لهم. كان كي يدخل القصر نتاعو يقود له، يحس بالقواده. نهار كي يخرج الجيش الفرنسي رجع الجزائري، رجع بومدين نتاعك، رجع لهنا، تفكر هذيك كيفاه كان يقود. انا كنت نقود الحسن الثاني، انا كنت نقود لمحمد السادس. لذلك هو عنده كراهية للمروك. هذاك بومدين تاعك هو انسان معقد، لانه هو normalement كي راح ليه معقد، كان يقود للسلطان والولي، كان يقود. هذا هو بومدين تاعك، هذه الحقيقة. كان قواد، كان يقود يقول لهم مدوني ناكل، كان يقود مدوني كاش حاجة رحم باباكم، يا ربي يعيشكم عاونونا، ديروا لنا الاذاعة، يا خوتنا ديروا لنا برك، ربي يعيشكم ديروا لنا الاذاعة، عرف ما ديروها لنا في ورزازات، كيف اسمه، في اسم هذاك اللي هذا هو بومدين تاعك. كان قواد. تقارن نتايا الرسول تاعك بومدين، تقارنوا نتايا بما اعتبروا الناس البطل. في الزغنغن، في الزغنغن، في الناظور. هذا هو بومدين تاعك، كان قواد معقد لا غالب، وهذه معروفة في التاريخ. هذاك المغرب هذاك بعد او عنده اخطاء داخلية، لانه الحسن الثاني هذاك قرب اول خير لدارو، قرب الساعات كي واحد دير فيه الخير وتقربوا لدارك هو اللي نيك. لانه يقول لك واش هو، يقول لك شوف كي تعرف واحد، اذا اكرمت الكريم ملكته واذا كرمت اللئيم تمرد. هذه معروفة عندكم باللغة العربية، اذا اكرمت الكريم ملكته واذا كرمت اللئيم تمرد. اللي تحتك عمرك لا تقربوا عندك، خليه بعيد عليك، قيس قيس معاه، لانه تقربوا عندك ينيك امك. هذه قاعدة تعلمتها في حياتي، في التاريخ، في التجربة، في كل شيء. عمرك انت كمثلا مدير عمرك لا دير صاحبك هو النائب، لا قادر دير صاحبك واحد من هنا وما ديرش النائب نتاعك، لانه النائب تاعك ديما يطمع لك في le poste نتاعك، هو اللي ينيك امك، يحوس غير وقتاش يدير لك الحكم. هكذا دار ثاني الحسن الثاني الاول فقير، دخلوا مرته لداخل وولاده لداخل، وعايشين في القصر كيما مولاي الرشيد وكيما محمد السادس، عايش كيما ولادو، معيشهم كيما ولادو. ولكن شكون اللي دار عليه؟ اول فقير بعد. فهمت كيفاه ولا؟ دار عليه واحد المقربين ليه. دائما تصرى كيما هيك. عمرك في حياتك اللي تحتك عمره لا تقربوا ليك. اذا عاونتوا عاونوا من بعيد، اذا درت فيه خير ديروا من بعيد، تقربوا عندك هو يولي مالك، هو يحبينيك، هو اللي يوليك. خليه قول له خويا عاونتك لله في سبيل الله وفي الانسانية، واش هو اقعد 3 متر عليا. كوكوا اقسم بالله العلي العظيم غيرك وشكامة كل كاين تا كاين مروك كل ما فيكمش الثقة، والله يا كوكو غير عند ربي غير تخلصها غالية اقسم بالله. وعلى بالك حرمت عليك الجزائر، الجزائر حرمت عليك اقسم بالله غير حرمت عليك. محمد امين، محمد امين، انت درت نياك واحد، خليني ندير نياك كيما انت درت في الفوطو نياك واحد، خليها من نياك بزاف. نياك نياك وكام روح تعطي يا غير زروال، ها وندير لك بزاف، نديرهم لك كل النية كي انت كل نحطهم لك لهنا. الجزائري انت مروكي، انت مروكي، انت ما عليك الجزائر، حرمت عليك الجزائر، حرمت عليك الجزائر يا نقوشه يا هزازي اللي تليكوات في اللمة تاوك تنعت الجزائريين يا نقش. انت ما تنعتلهمش صلاحهم، يعرفوا صلاحهم. انتم خباثه دايوثيين تبع في اسرائيل يا طحان. انت بعد ما تقدرش اسرائيل، هذا غير الدور عليك، دور عليك وتلعبك بالباطا تاعك يا طحان. باين عليك بلي ماكش راجل، ما تسواش، رخيص، قواتين هزاين الشلايم يا منافق، يا منافق، يا الذمي، يا الذمي اللي ما تحشمش، ضيعت بروحك يا نقش، يا كيما انت كيما ميميسيس، منافقين خداعين ما تسواوش يا الراس المرة. ربي يجيبك مصيبة يا كوكو، ربي يجيبك مصيبة مادام داخل في الدين، ربي يجيبك مصيبة، ربي يجيبك مصيبة. ان شاء الله يحكمك ال cancer يا ولدي، كاش يحكمك ربي، شوف يحكمك ربي يعذبك في الدنيا قبل الاخرة، راك ما تربح والو، ما تربح والو، والله ما تربح والو يا حبيبي، يا حبيبي. شوف ولد بلادي كبير، الناس ملاح، اشرب كاس ما حبيبي خير من يا ما تنعتش صلاح، اسم الكاس وما الكاس وما مرك يا نعتم بالبزاد تخرب لهم يا ربي، يخربك مخك يا ولدي، ربي يدبدبك صار ما تدبدب درك. ربي يحفظ خويا، ربي اشرب كاس ما، اشرب كاس ما. كون راجل، كون راجل، كون راجل، ما يزيك من الشكيمه. اروح ادخل للجزائر، اروح ادخل. شوف شوف شوف، يعني راجل يا رخيص، يا كنقش، يا كنقش، ولا كنقش، باين عليك، باين عليك يبيع بيك الطحانين. ولا غالب اخويا ما عندك ما راكي ولا غالبك، هذا عنده مشكل مع محمد السادس. dépression، dépression، انسان عنده dépression كبيرة خلاص.